وطن والقليب بيفرح العصر بين الصلاتين. والبارحة العيني ما نامت على شروط الخل سهرانة، واني بغزلان على الضحضح يلعب عن بعيت العيني. يا علتي بالحشا طالت عفور قطط حيتي قلقانا، لدتي واني بعيد مراح يا واضحة بمنزل انزاني. يا دمعتي عرمش سالت نزلت على الخد حرقانا، يا بني ترى الهوى دبح ترى يرمي علها فشيني. يا ليلتي بات سهر دامت ومن الغث أصبحت وجعانا، علمي بهواكم وانا سوح عفراقيكم مالينا معيني. والنفس عن زادها صامت والفكر عزيني تعبانا، يا واضحة يا زينتي لملح بالهوى والله رميتيني. والله لسري مهما صارت وادبرك يا بن عجلانا. ما ادري ليش لما اسمع صوت الربابه تسيل عيوني دموع. ما تاثر عليك الربابه يا وطفه؟ قديش انا اتذكر اهل وحن لعربنا. علامك تتنهدين كل ليلة، أشوف نفسي بالمنام وأنا ماشي ببستان وفي أثمار مشكلة. البستان بستاني لكن محرم علي، وعيوني تشوف وقلبي يحترق، والعين بصيرة واليد قصيرة. وش معنى هذا الحلم؟ معنى واضح يا خيتي، البستان ابن عجلان أشوفه كل يوم، أقعد معاه وسولفه ويسولفني، ألاعبه ويلعب، لكن ما أقدر ألمسيه. تحبينه كثير يا وضحى؟ أموت عليه يا وضحى، طول ما احنا قاعدين عيوني ما تفارق عيون، ولما أخرج من عنده ما أصدق متى أرجع عليه. آخ يا حرقة قلبي، أنت قاعدة هان مع حبيبك وجوزك وأنا مظلومة معاك. نواف يا نواف! صوت من هذا؟ يمكن صوت ابن عجلان. وش رابوا علينا بهالليل؟ متي يا وطفة؟ علمي علمك يا وطفة. يا نواف! إيه بالله هو! نواف! وش صابك يا وطفة؟ ما ترد عليه؟ جيتك يا أبو فواز جيتك!
ها؟ وين راكبة يا وضحى؟ يا فضيحتي، شلون تخرجين لعنده وشعرك على كتافي؟ اخ يما كان ضاع الاول والثاني. عجل حط الشوارب، هات الشوارب يا وطفة، بسرعة يا وطفة بسرعة. ها؟ جيتك يا ابو فواز جيتك. نواف يا نواف. يا هلا يا هلا ومرحب ابو فواز، يا هلا ومرحب، اتفضل. يا هلا يا هلا ومرحب، تفضل يا ابو فواز تفضل. يا هلا يا هلا ومرحب، يا هلا ومرحب، تفضل. شوفك نايم بدري يا نواف. بعدي ما نمت لكن كنت على نية النوم. أنا يا أخوي حاولت أنام لكن ما قدرت، ما أدري ويش صابني الليلة. قلت لنفسي أجي عندك لأنه حديثك يطربني ويرتاح له قلبي. بالله مالك علي يمين، باللحظة اللي ناديت بيها علي كنت أفكر بيك. قلوبنا على بعضها يا نواف، وإن شاء الله ما يفرقها غير الموت. خليني أشعل الضوء بالشبك. لا خلقي ضاق من البيوت، خلينا نقعد هان أحسن، أو نتمشى نشم هوا الليل سوا. مثل ما تريد يا أبو فواز، لكن أنا رأيي نقعد هان أحسن. هاتي الفراشة وطفة. بالحال يا أخوي. أريد أشرب شاي يا نواف. تكرم لحيتك، عدنا شاي وقهوة، واللي تريده يحضر. بارك الله بيك، بلعونك ما تقصر. أخاف تكون انقهرت لأني غلبتك وما قدرت تنام. لا أنت أول واحد يغلبني يا نواف، شلون اتغلبت معاك ما أنا فاهم. يجوز كان فكرك سارح وما انتبهت زين يا طويل العمر. يجوز لكن المرة الجاية مرحمك يا نواف. أنا رهني شارتك بالوقت اللي تريد. بارك الله بيك. الفراش يا أخي. تفضل ارتاح. تفضل يا أبو فواز، يا هلا بيك، يا هلا ومرحب، يا هلا ومرحب، يا هلا. ارتاح يا طويل العمر. على كل حال الدم ما يصير ميه يا فليحان، ومهما صار بينك وبين عمك ظلون اهل وقرايب. حقيقه يا غضب، كل الخيوط اللي بيني وبين عمي انقطعت، ما عاد بي مجال للتفاهم والمحبه. ول لهذه الدرجه الامور واصله بينكم؟ لهذه الدرجه وازود شوي. عمي يا غضب يكرهني ويسفه امري بمناسبه وبغير مناسبه، حتى عياله يكرهوني ويحقدون علي. لكن عاد لو ما ظل بعمري غير يوم واحد إلا أستلم الشيخة وانتقم منه ومن عياله. الله ينصرك ويقويك على أعداك، حنا معك على الخير والشر. حياكم الله، والله أنا منسى فضالكم، خصوصا أنت يا غضب. أنت يوم نستلم الشيخة ما تكون غير جنبي، وكلمتك عندي ما تصير ثنتين. لكن عاد لازم نعرف شلون نشتغل. انت يا طويل العمر تخطط وحنا ننفذ. حياكم الله حياكم الله.
شوف عاد شلون افكر. تفضل. الجميع بالعشيرة يا غضب يعرفون انه كان من رأي نغزي بن عجلان وناخذ ارضه وننهب حلاله. اي بالله الجميع بالعشيرة يعرفون هذا الشيء ويقولون ان عمك رفض والعشيرة لساع لا يميتوا، لكن ما حد يقدر يحكي. ايه عمي رفض الغزو وما اخذ حذره من ابن عجلان. بالعون انه ما اخذ حذره من ابن عجلان، والعشيرة ماشية وراه مثل ما يريد. لكن لو فرضنا انه ابن عجلان غزانا اليوم وباكر، وايش يصير لحالنا؟ وايش يصير؟ ينقتل عدد كبير من رجالنا ونخسر ارضنا وينتب حلالنا، وساعتها العشيرة كلها من صغيرها لكبيرها تقول أخ لو سمعنا رأي فليحان وما ردينا على الشيخ مفوز كان لا خسرنا مالنا ولا تيتمت اطفالنا. إيه الله يرحم اللي قال سيذكرني قومي إذا جد جدهم وفي الليلة الظلمة يفتقد القمر. إيه ارحم تراب أبوك يا غضب. وانا عاد اتنا هذه الليله السودة تمر فوق راس عشيرتنا باللحظه والثانيه، مشتي اسمع صوت الحريم يبكن والختياريه يغنون والزينات يصيحن. يا ابو الفوارس يا فليحان، اليوم يومك يا فليحان، حنها امانه برقبتك يا فليحان. انا اجدك بالله ما تكمل، نجدك بالله ما تكمل، شوف كيف شعر راسي وقف. غضب صبك هوا عمرك. هذه حكاية زواجي من وضحة من أولها لآخرها، بريدك تتأمل بيها زين وتنطيني رأيك يا نواف. قصة زواجك من وضحة قصة غريبة يا طويل العمر. هذا اللي صار بيني وبينها، والندم على ما فات ما عاد يفيد. أريد أسألك سؤال ولابد من الجواب الصحيح. اسألوا بإذن الله ما أقول غير الصدق. أنت تحب وضحة من قلبك ولا زعلان عليها لأنك بليتها باللغز ومشيت؟ الحقيقة يا نواف أنا حبيت هذه الإنسانة من كل قلبي وكل جوارحي، ومن يوم ودعتها وذهني شارد وقلبي محترق. الله يعينك ويعينها. وإيش هو اللي حبيته فيها؟ مهما حكيت لك يا أخوي أكون مقصر بحقها. وهي ذكية مثلك يا طويل العمر؟ ذكاها يا مرحومة الوالدين ذكى عجيب غريب، يكفي إنها يوم تنظر بعيونك تعرف كل شيء بذهنك وكل خلج بجوارحك. زين وضحة جميلة يا طويل العمر. يا سلام يا نواف، ما أدري ويش أقول لك. أوصف لك جمالها لأنك مثل أخوي. شوف يا نواف، العيون عيون غزلان، الشعر أسود مثل الليل، والقوام مثل رمح الرديني، والوجه مثل القمر 14. الله يهنيها بيك ويهنيك بيها. الشاي يا نواف.
تفضل يا طويل العمر. القهوة يا طويل العمر. شوف عاد يا غضب، أنا همه إن تصير المذبحة بين عمي وبين ابن عجلان. وكيف ودك نساوي؟ بعدين تعرف يا غضب، أنا مرتب شغلي زين، لكن عاد أريد منك تكون جنبي يوم أنفذ الخطة اللي براسي. ابشر لعيناك، أنا معك على طول الخط، ونخنتك دمي لك مهدور. غضب، تقسم على هذا الكلام؟ عليك الله ومات الله والباقي قبوق الله. وإيش مطلوب منك تنفذ؟ أنفذ وما أسألك ليش. تروح عند ذيب ومتعب وتقول لهم يجهزوا حالهم ويزهبوا سلاحهم. حاضر، وبعدها؟ تتوجه جهة غدير الغزلان عند الفجر بدون ما ناس يشوفكم، بعدين أنا ألحقهم عند الظهر بإذن الله. بعدين؟ بعدين أقولكم الخطة اللي براسي. تريد شيء ثاني؟ روح شوف شغلك. حاضر. خلصت الكلام يا نواف. أنا ظلمت وضحى وظلمت نفسي. إيه بالله ظلمتها، وهي تعرف إنك ظلمتها وقسيت عليها بسبب ذكاها. مش عرفك يا نواف؟ أنا يا طويل العمر أقيس على كلامك، لكن أريد أسألك قبل ما أنسى. تفضل اسأل. افرض انها ما قدرت تحل اللغز اللعين اللي بليتها بيه، وايش تسوي بحالك؟ تطلقها؟ بالله يا نواف كأنك قاعد بقلبي يا اخوي. انا سألت نفسي هذا السؤال لكن ما وجدت الجواب. انا ضايع يا نواف، ضايع وما ادري وايش اسوي. الحل بسيط يا ابو فواز. وايش هو؟ تتنازل عن اللغز اللعين وتنساه كرمال عيونها. يا اخوي انا متنازل عنه وستين الف جهنم وراه. والله القاعدة معاها ساعة تساوي كنوز الدنيا كلها، لكن ما ادري ويش اسوي يا نواف. والله هي مشتاقت لك اكثر واكثر، وقلبها مثل النار بالليل والنهار. الله اكبر، ايش عرفك يا نواف؟ أنا أقيس على كلامك يا طويل العمر. الأمر واضح، مثل ما أنت تحبها وقلبك عندها، هي كمان تحبك وقلبها عندك. ويكون بعلمك مثل ما أنت سهران تفكر بيها، هي كمان سهرانة تفكر بيك، والقلوب عن بعضها. إيش عرفك يا نواف؟ أنا يا طويل العمر أقيس على كلامك، وأنا بزماني حبيت وابتليت، ومثل ما يقول المثل اسأل مجرب ولا تسأل حكيم. من الحب والفا. وإذا ابن عجلان يقول ما هو عيب، بزمان عبلة خلت عنتر أبو الفوارس يبكي بدل الدموع دم. منك يا ابن عجلان وألف صدق يا نواف، صدق أنا قاعد هان بأرباني، لكن عقلي وقلبي عند وضحة. هذا الكلام ما يفيد يا طويل العمر. إذا كنت تحب وضحة صحيح، لازم تسوي شيء يبيض وجهك ووجهها.
هذا الكلام الصحيح يا نواف. باكر بإذن الله لما يرجع أخوي سلطان من السفر أحمل حالي وأروح لعندها أستسمحها وأجيبها لهون، وغير أسوي لها عرس تتحدث عنه كل العربان، وباكر تشوف بعينك. تريد نصيحتي يا أبو فواز؟ بالأول أسمعها. لا تعذب حالك وتروح عليها. ليش يا نواف؟ لأنك تحديت ذكاها باللغز، وهي تريد تثبت لك إنها ذكية مثل ما أنت أكثر. إذا ما قدرت تحل اللغز يستحيل تصير لك زوجة مهما كانت النتيجة. إيش عرفك يا نواف؟ أنا يا طويل العمر قيس على كلامك. الله أكبر، طلع الضوء وحنا ما احنا داريين بحالنا. وين صرت واقف يا طويل العمر؟ نواف أنا ثقلت عليك الليلة بالكلام كثير، ولولا إني أعزك واخترتك صديق أمين ما حكيت لك أسراري وحنايا قلبي. يشهد الله إن القلوب عند بعض. يسلم قلبك يا نواف، تصبح على خير. وأنت بخير. ذكاها عجيب غريب، يكفي انها يوم ان تنظر بعيونك تعرف معنى كل خلجة بجوارحك وكل شيء بذهنك. العيون عيون غزلان، القوام مثل رمح الردين، بالشعر أسود مثل الليل، الوجه مثل قمر 14. صدقني يا نواف، أنا قاعد هان بأرباني لكن عقلي وقلبي عند وضحى. عرف وين صرنا يا عطية؟ أي بالله عرفت يا سلطان. أنت ربطت الخيل؟ ربطتها يا عم. أنت تعرف هذه الأرض زين؟ أعرفها بالشبر يا سلطان. دير بالك يا رجل تورطنا، حنا مشينا كثير وللحين ما وصلنا عربان الشيخ مفوز، أخاف نكون ضايعين وما احنا ندارين بحالنا. لا تخاف ما نضيع وأنا المسؤول. يعني عربان الشيخ مفوز بعيدة من هان؟ ظل علينا نهار كامل يا طويل العمر، وإذا همينا اليوم بالمشي بإذن الله نكون عندهم بأول الليل. وكاد؟ إيه وكاد. زين، وإيش رأيك نقعد هان نرتاح ساعتين زمان؟ الصحيح حنا تعبنا والخيل تعبت وضروري نرتاح. ودك رأيي؟ قول. هذا المكان ما يسوى، قدامنا مطب اسمه غدير الغزلان، به شجر كثير وظل وميه وخيرة الله،
حنا نرتاح وخلنا تاكل. هو بعيد من هان؟ لا ما هو بعيد، الدنيا صباح ونشدنا الهمة ناصل عن صلاة الظهر. نتوكل على الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هو تيم كاري، اقعد هان. ايه يا فليحان، عندك دليل ثاني غير اللي قلته؟ ما بي غير سلامتك يا عمي. اسمع يا ولد اخوي. تفضل يا عمي. كل الكلام اللي قلته كلام عيال ما ينحكي قدام الناس، وانا ظنيتك راح تجيب الدليل المقنع والحجة الكافية، لكن الآن انا اقول لك الاسباب اللي خلتك تطخ مكاري. السبب الاول هو انك زعلان مني لاني ما طاوعتك وغازيت ابن عجلان حسب شورتك. تسمح لحكي يا عمي؟ لا تقاطعني يا فليحان، ما عليك غير تسمعني للنهاية. والسبب الثاني هو انك حاقد على هلالة لانها رفضت تتجوزت، ولها السبب رحت تفتش عن طريقة تنتقم منه ومنها سوا. انا انتقم منك يا عمي؟ ايه يا فليحة ايه. اول شيء اتهمتها بمكاري حتى تفضحها، ولا كنت ذكي كان اتهمت بشخص آخر غير مكاري، وبعدين طخيت مكاري ببيتي وهو بحماي حتى تفضح لي بين العربان كله. انتهيت من كلامك يا عمي؟ لا ما انتهيت، خلك قاعد، اقعد. أنا خيرك بين أمرين يا فليحة، إما ترضي مكاري وتتصافى أنت وياه قدامي، أو أفرض عليك الجيت المناسب وأشوف شغلي معاك. تسمح لي احكي يا عمي؟ احكي يا ولدي، هذا حقك. يا عمي، بعد موت ابوي انت عطفت علي وفوتني لبيتك وطعميتني من خبزك وملحك. يا عمي انا احبك واحب سيف ومشعل واحب هلاله، أنا أحبكم كلكم. وإن بيوم من الأيام طغاني الشيطان آكل الحمي ولا أخونا العيش والملح. بارك الله بيك يا مكاري، أنت ولو كنت فقير المال لكن نفسك غنية، والكل يعرف أنك شهم وشريف. الله يديمك يا عمي. يا عمي، فليحان طخني لسبب ثاني، لا انت ولا هلالة عندكو علم بي، والتهمة اللي جابها فليحان تهمة باطلة لا إلها لا أول ولا تالي، وقصده يخفي الحقيقة وراها. أنا راح أقول الصحيح يا فليحان، ولو موتي هسع وأنا قاعد بمكاني. احكي يا ولدي، وانت بحماية الله وحمايتي. عمي، كل اللي يقوله مكاري صحيح وانا مسؤول عنه. اسمح لي امشي يا عمي. لا ما اسمح لك، خلك قاعد، اقعد. قول يا مكاري. ليحان يا عمي، يدور على العشيره واحد واحد ويقول لهم انا اريد اخذ الشيخه من عمي واريدكم تساعدوني من هسه. حكي الصحيح يا مكاري. والله العظيم ان اقول الصحيح يا عمي. انت كذاب، انت كذاب وستين كذاب. بس عاد لولاك بحمى عمي لقص لسانك وقص رقبتك. اسكت يا فليحان اسكت.
لا تنسى انك قاعد قدامه وقاضيك، وكون بعلمك اليد اللي ترتفع على مكاره من غير حق اقطعها، تسمع؟ كمل يا ولدي. وبعدين جاني على البيت يا عمي وقال لي يا مكار انت من رجالي، وريدك تجسس على الشيخ مفوز، وكل خبر زين انطيك عليه نعجه. عمي مكاري زودها زياده عن اللزوم. بعدين انت يا عمي تكذبني وتصدق الغريب. انا ما عندي غريب بالعشيره يا فليحان، كلكم اهل واخوان، واللي يخطئ حاسبه بدون رحمه حتى لو كان ولدي. كمل يبا. انا رفضت يا عمي وقلت له لا يمكن اتجسس على الشيخ مفوز لو انطبقت السماء على الارض. بارك الله بيك يا بكاري، بارك الله بيك. وكانت النتيجة يا عمي انه طخني بذراعي ببيتك وانهزم. ولو كانت التهمة الباطلة اللي جابها فليحان صحيح كان خلص علي وما اكتفى بذراعي. اشهد بالله انك تحكي الصحيح يا ولدي. وبالنهار اللي طخني بيه يا عمي جاني على البيت فليحان وقال لي هالمرة جبتها بذراعك، لكن المرة الجاية بقلبك إن ما سويت اللي ودي إياه. والله على ما أقول شهيد. اخبارك تسر القلب والخاطر يا فليحة. يا سواد وجهي بين العربان يا ولد اخوي، يا سواد وجهي. والله يا عمي انا ما اقدر ادافع عن نفسي، واضحة مثل عين الشمس، انتو تحقدون علي وتكرهوني. من افعالك الناقصة يا ولد اخوي، من افعالك. عمي دخيلك انت تمون على حياتي يا عمي، وهاي رقبتي بين يديك يا عمي. انا مسامحك بحقي يا فليحان، لكن حق مكاري انا ما اتنازل عنه. مكاري انت اللي تطلبه عندي. فليحان ما اريد منك الشعره من بعير، ابعد عني وكافيني شرك. بالله هذا ما يجوز، واذا انت ما تطلب انا افرض عليك. وراسك يا شيخ ما اريد منه شيء ابدا. حياك الله يا ولدي، حقك عندي يا مكاري عندي. وسع يا عمي انا استاذن، ومن يوم وعاد ما ظنك تشوف وجهي، لكن اريد اقول لك يوم من الايام راح تعرف اني مظلوم. السلام عليكم. مكاري قرب جاي يا ابني، قرب. اقعدها. اشرب يا ولد، اشرب. Thank you.
السلام عليكم. عليكم السلام. تفضل فوت. يعني ما تيجي إلا إذا أرسلت وراك؟ المثل يقول يا طويل العمر لا تثقلها على أمك وأبوك يكرهوك. نواف. نعم. أنت تعرف أني أحبك من كل قلبي وما مل من شوفتك لا ليل ولا نهار ولا من حديثك الزين. طال عمرك ودام عزك يا أبو فواز. ألف لك سكارة يا نواف؟ لا بالله ما أريد. تلعب المنقلة؟ يا ريت تعفيني منها اليوم. ليش يا نواف؟ بيك شيء؟ مدري ليش اليوم متضايق شوي. وأنا أخوي مدري ويش صايبني. تحب نركب خيولنا ونطلع للصيد؟ لا بالله يا أبو فواز، جاي على بالي نسمع قصيد. نسمع قصيد؟ إيه بالله، حاسس نار شاعلة بقلبي وما يطفيها غير الشعر الزين. يا أبو طارق. يعاونك. جر على الربابة وسمعنا من القصايد لحنينة. أبشر يا شيخ. وصاحب الوداعه ما يعيش بلا Ha ha ha!
همك اللي بخاطري. شفت النعيم بطلع الثنايا يا شاعرنا. اي بالله كلامك حلو ونابع من قلبك. كانت ليلة واحدة ومع بزوغ الشمس كان الفراق. وش عرفك يا نواف؟ انا يا طويل العمر اقيس على كلام. اي بالله كان الفراق. سمعنا ابو طارق. وش تريد يا شيخ؟ وش سويت يا مثال؟ سقيت الخيل وعلقت عليها. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. هاك لف لك سكارة. يا هالربع أنا خايف. ومن إيش خايف يا متعب؟ خايف من فليحان يودينا بداهية ويجيب آخرتنا. إي والله فليحان يسويها يا متعب. وليش أنتم تشتغلون بكروتكم ولا ببلاش؟ يعني إذا وقعنا بمصيبة القرشين اللي أخذناها من فليحان ينجنا؟ لا بالله ما ينجنا. لكن لعن الله أبو الفقر شلون ذل؟ والله يا الأخو ما واحد جبركم، أنتم جيتم معاي بخاطركم. تحكي صحيح يا غضب. لولا الحاجة وضيق اليد ما جينا معك. فالمرة الماضية رحنا وطخينا على حلال ابن عجلان، واليوم يا غضب وإيش هو المطلوب منا؟ والله يا أخوي ذيب ما أدري. علم علمك من يصل فليحان يقلكم المطلوب وتاخذون اجرتكم سلف. ولنفرض ان الشيخ مفوز صار عنده علم باللي سويناه بحلال بن عجلان واللي رايحين نسويه اليوم يا غضب، وايش يصير بحالنا؟ بالله بالله غير يسلخ جلدنا. صلوا على النبي. احنا من الساعة نتفق على راي واحد، واذا ما بينا واحد خان ما يصير علينا شيء. نسمع رايك يا غضب، وإذا شفناه زين نقسم يمين ما نخون بعضنا. أنا موافق. إذا صار شيء نقف حنا ثلاثة قدام الشيخ مفوز ونقول له إنه فليحان طلب منا ننفذ هذا الشيء بعلمه وبمره. هي كذبنا فليحان. ما يقدر يكذبنا، حنا ثلاثة وهو واحد. ساعتها يعلق فليحان وحنا نسلم بريشنا. متعب كلام غضب صحيح. ماشي الحال. من نصل العشيرة نحلف يمين على المصحف ما بينا واحد يخون الثاني. Thank you.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة. قعدوا يا نشامة. غضب. نعم. لف لسيكارة وتوصى بيها. تكرم عينك. خير يا فليحان. شايفك اليوم ما انت على بعضك. ما في شيء سلامتك. لا بالله شوفك زعلان ومقهور. ايه. مبين على وجهك. بسيطة بسيطة. كل طلعة وقبالها حدرة. على كل حال يفرجها الله. اسمعوا يا نشامة. حنا اجتمعنا هان لأنه بي موضوع مهم أريد أحكي به. خير. المرة الماضية رحتم أراضي بن عجلان وطخيتم حلال. المرة هاي أريدكم تروحوا أراضي بن عجلان وتطخوا رجال. ويوم تعودوا بالسلامة كروتكم مضاعفة. نطخ رجال؟ مالكم خفتم؟ لا ما خفنا. لكن هذه شغلة صعبة يا فليحان، ما نسويها. لا ما هي صعبة. أنا أقلكم شلون تسووها. تروحوا أراضي بن عجلان وتتخفوا هناك وما تظهروا إلا يوم تغيب الشمس. ويوم تشوفوا أحد الرعيان تذبحوه بالشباري. إياكم ثم إياكم تستعملون الرصاص إلا عند ضرورة. كم واحد تريدنا نقتل؟ ولع السكارة يا غضب. اثنين. ثلاث. زين. تنطيني أجر الثلاثة وأنا أروح أذبحهم لحالي. أنا يا غضب بتنزل لك عن كل شيء. والله ما يطلع بيدي أذبح دجاجة. وأنا الثاني ما نسحب. وكروتي مبروك عليك يا غضب. سود الله وجوهكم. لا تغضب يا طويل العمر، تركهم علي. انتوا لا تقتلوا ولا تذبحوا، انا اللي اقتل. لكن اريدكم تروحوا معاي اتونس بيكم بالطريق وتساعدوني انصابني مكروه. زين يا الربع. وهاي جرتكم تتقاسموها بيناتكم. يوم تعودوا بالسلامة لكم لكل واحد ثلث نعاج. زين قبلنا يا فليحان قبلنا. وميتة تريدنا نمشي. متعب لا بشوش الصوت. اركض. شايف شيء يا متعب؟ شايف خيالة جايين علينا. وبعاد من هان. لا بالله قربوا يصلوا يا فليحان. اي يا نشامة هذول من رجال ابن عجلان. خلنا نشوف. يا حليلة هي والله جت والله جابها. ها يا طويل العمر. غضب. ها متعب. اي ذي. اي زهب سلاحكم. هالساعة نروح نكمن وبعدين نغير. يلا زين. بلعون هذا المكان زين، نقدر نرتاح هان ساعتين ثلاث بعدين نمشي. صدقت كلامي يا طويل العمر؟ بارك الله فيك يا عطية. أخوي مرسلك معاي لو إنه عارفك رجال وينسند الظهر بيك. بارك الله فيك يا سلطان. هالساعة وش تريد مني أساوي؟ قبل كل شيء ودنا ناكل، الجوع ذبحنا يا عطية. أبشر لعيونك، أنت ارتاح وأنا أجهز لك الطعام. زين، هات بارك. وش تريد نسوي يا فليحان؟ أول شيء نستولع سلاحهم. زين وبعدين؟ بعدين تترك الموضوع علي نتصرف. أمرك. غضب. سلاحك جاهز؟ إيه يا طويل. وأنت ذيب؟ جاهز. أنتوا اثنين تزحفوا أبطونكم، واحد من جهة اليسار واحد من جهة اليمين. يلا اركضوا. على أمرك. متعب. على أمر. أنت تحرس الطريق. يوم انت تشوف اي حركة تخبرني بيها. حاضر. اركض.
نمت يا سلطان؟ لا بالله يا عطية، لكن الهوى الزين رخى بدني. شان شايف حالك انعسال، نام لك شوية. لا بالله، قبل كل شيء ودنا ناكل بعدين نرتاح. تفضل كل يا سلطان. اي بالله، بسم الله. ما حد يتحرك من مكانه. واشرفتنا والقليب بيفرح العصر بين الصلاتين. والبارحة العيني ما نامت على شروط الخل سهرانة. واني بغزلان على الضحضح يلعب عن بعيت العيني. يا علتي بالحشا طالت عفور قطط حيتي قلقانا. لديتي واني بعيد مراح يا وضحى بمنزل انزاني. يا دمعتي عرمش سالت نزلت على الخد حرقانا. يا بني ترى الهوى دبح ترى يرمي الهفا والشيني. يا ليلتي بات سهر دامت ومن الغفا اصبحت وجعانا. علمي بهواكم وانا اسوح عفراقكم ملينا معيني. والنفس عن زادها صامت والفكر عزيني تعبانا. يا وضحى يا زينتي لملح بالهوى والله رميتيني. والله لسري مهما صارت وادبرك يا بن عجلانه.